السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الدرس ديال لو كونت، غنشوفوا لو كور وغنشوفوا ليكزارسيس كوريجي، نشوفوا واحد ليكزارسيس كوريجي. اول حاجه غنشوفوا هما انواع ديال لي كونت والفونكسيونمون ديال لو كونت. تادير انت غندير هذاك لو كونت انت غنديرو في الديبي وانت غنديرو في الكريدي، وعلاش غنديرو في الديبي وعلاش غنديرو في الكريدي. وهذا الدرس هذا راه مهم لان هو لا باز ديال لا كونطابيلتي جينيرال. ما يبقاش عندك مشكل لان دوغين افون من هنا لقدام ما كاين غير لي كونط، وفين غنديرو واش في الديبي وغنديرو فين غنديرو في الكريدي. لا بليبار حافظين تيحفظوا لي زيكريتور تيعاودوهم، ونهار كتعطى ليه كريتور جديده في الامتحان تيبقى يشوف فيها ما تعرفش منين يبدا. الاحسن انك تفهم انت ندير في الديبي انت ندير في الكريدي، وهذا هو لوبجيكتيف ديال هذا الكور هذا. اذا اول حاجه نشوفوا لا تيبولوجي، نشوفوا تيبولوجي ديال لي كونط. اول كونط واسهل كونط وهو باش تبقى خدام ديما هو لو كونط تي، كيتسمى لو كونط تي. علاش؟ لانه سو لا فورم ديال لا لتر تي، سو لا فورم ديال لا لتر تي. ا غوش كاين لو ديبي، ا دروات كاين لو كريدي، ديبي كريدي. في الفوق هنايا كنديرو النيميرو دو كونط والانتيتولي ديالو، السميه ديالو، السميه ديال لو كونط. Par exemple 5141 banque ou 5161 caisse, ainsi de suite. هنا كندير لو كونط وهنا لو ديبي وهنا لو كريدي. داكور، هذا هو لو كونط تاعك، هكذا كيتبريزونطا، هكذا كيتبريزونطا. الا قال لك الاستاذ ديالك دير لي لو كونط بنك سو لا فورم ديال كونط شيماتيك او لا كونط تي، ها هو لو كونط شيماتيك تي. وخاص تعرف امتى دير هذاك لو كونط في الديبي، امتى دير ان مونطون في الديبي، امتى ديرو في الكريدي. وهادشي غنشوفوه في الفونكسيونمون دو كونط، غنشوفو امتى غندير ان كونط في الديبي امتى ندير ان كونط في الكريدي. على اي هذا هو البروميي تيب ديال لو كونط. البروميي تيب ديال لو كونط هو لو كونط تي، كتبريزونطا بهاد لا فاصون. لو كونط الثاني، le deuxième type هو le compte à colonne marié. compte à colonne marié كيدير بحال ان طابلو. هنايا لا دات كنديرو اون دات، وهادشي كامل غنشرحوه في ليكزارسيس كوريج. داكور، هادشي غنشوفو كامل لي كونط كاملين، كونت ا كولون ماريي، كونت ا كولون سيباري، وغنشوفو كونط تي. داكور، دونك دابا غير تنشرحو لا تيبولوجي ديال كل كونط. كونت ا كولون ماريي علاش سميتو كولون ماريي؟ لان الديبي والكريدي، الديبي والكريدي كيجيو ملاصقين واحد حدا الاخر. هنا لا دات لوبيراسيون، هنا الليبيري ديالها، سوا اون فاكتور، سوا نيميرو دو تشيك، سوا نيميرو دو فيرمون بانكير. المهم واحد ليبيري ولا نيميرو دو فاكتور، المهم واحد لانفورماسيون. ليبيري صافي كوا ليبيري واحد اون انفورماسيون اللي كتساعدك انك ديتيكتي ديك لانفورماسيون. وبقى لك فيها مشكل مثلا ما عرفتيش داك المونطون دو كوا يساجي ولا غلطتي في ديك لوبيراسيون، الليبري كيعاونك انك تمشي تقلب على بيس جوستيفيكاتيف لي زارشيف ديالك وترجع ثاني ديك لا بيس وتكوريجي داك الخلط اللي درتي. هذا هو لوبجيكتيف ديال الليبري. المهم شي حاجه اللي تعاونك ان انديس كما قلنا، سوا نيميرو دو فاكتور، جينيرالمون تيكون نيميرو دو فاكتور، سوا نيميرو دو تشيك الا جاب لك خلصتي شي حاجه بار تشيك، سوا فيرمون بانكير، نيميرو دو فيرمون بانكير، ainsi de suite. دونك هنايا قلنا لا دات لوبيراسيون، هنا لو ليبيلي، هنا لو ديبي او لا لو كريدي، وهنا لو سولد كيجي معاه، كيجي لاصق حداه. سولد ديبيتور، سولد كريديتور كيجي ملاصق معاه في لا ميم لين. هادشي غنشرحو اون ديتاي. دابا غير ركزوا معايا غير في لا بريزونطاسيون ديال كل كونط كيفاش دايرو، شنو الاختلاف ديال كل واحد. كما قلنا هذا سي ان كونط شيماتيك، ها هو الديبي ها هو الكريدي. لا دات كندير حداه هنايا، كندير لا دات هنايا، وكندير لو مونطون حداه. كذلك هنا لا دات وهنا لو مونطون. هادي هي لا بريزونطاسيون ديال كونط شيماتيك. في لا كونط كولون ماريي لا سي ان طابلو، ضروري نرسم الطابلو. هنا لا دات، هنا ليبيلي، هنا لو مونطون ديالي سوا ديبي سوا كريدي، وهنا لو سولد ديبيتور. غنشوفو السولد ديبيتور كريديتور كيفاش كيتحسب. هادي سميتها كولون ماريي. علاش سميتها كولون ماريي؟ لان الديبي والكريدي ملاصقين. كاين تخوازيام تيب اللي هو كونت ا كولون سيباري. علاش كولون سيباري؟ لان الديبي بوحدو والكريدي بوحدو مفرقين. ها هو هذا كاملو ديبي، هذا كاملو ديبي، وهذا كاملو كريدي مفرقين بحالو بحال كونطي. غير هنا كاين بلوس دو ديتاي. كاين هنا لا دات معزوله بوحدها، لو ليبيري معزول بوحدو، ولو ديبي حتى هو بوحدو. داكور، هذا هو الكونط كولون سيباري. علاش؟ لان الديبي والكريدي مفرقين. كيشبه شويه الكونط تي، غير هو الكونط تي ما كنديروش فيه لو ليبيري، كندير فيه غير لا دات و لو مونطون، غير لا دات و لو مونطون. هنا لا دات ليبيري مونطون بوحدهم هذا ديبي، وهنا دات ليبيري مونطون بوحدهم كريدي. هذا هو كونط كولون سيباري. كونط كولون ماريي
كنديرو دات ليبيري وكنجمعو ديبي كريدي وغنشوفو هاد الصول هذا ديبيتور كريديتور تاعي. داكور. هذا هو بريزونطاسيون ديال لي كونط، 3 تيب دو كونط. داكور. دابا ندوزو للفونكسيونمون دو كونط، كيفاش هاد لو كونط تيفونكسيون. هاد الطابلو هذا ديجا شفناه، ديجا درتو في واحد الدرس ديال لو جورنال. لان دوغينافون دابا غير في البدايات كتبقى دير لي زوبيراسيون في كونط شيماتيك، داكور. ولكن من بعد ما غاديش تبقى دير لي زوبيراسيون، غاديرهم في لو جورنال. داكور. سي بور سا فاش درت الدرس دو جورنال درت واحد الغابيل على الفونكسيونمون دو كونط. دابا نرجعو للفونكسيونمون دو كونط لانه مهم وخصنا حتى هو نميتريزيوه مزيان، نضبطوه مزيان. كما تتشوفوا هنا عندي دو زيتا سانتيز اللي معروفين، كونط دو سيتوياسيون اللي هو اش اللي هو لو بيلون، وكونط دو جيستيون اللي هو سي بي سي. هذا بيلون وهذا سي بي سي. كما تعرفوا هنايا كاين 5 لي كلاس 1 2 3 4 5 1 5 5 5 لي كلاس اللي هما البيلون، وهنايا دو كلاس 7 و 6 اللي هو سي بي سي. اللي مازال ما شافش الدرس ديال البيلون يرجع يشوف الدرس ديال البيلون، اللي مازال ما شافش الفيديو اللي درت على البيلون هي ليكزارسيس كوريجي ديالها، واللي مازال ما شافش سي بي سي يرجع يشوف سي بي سي. مهم لان كاع داكشي اللي جا ابخي ضروري خصك تكون عارف الكونط، خصك تكون عارف البيلون سي بي سي. والدليل هو انه دابا لو كونط باش تميتريزيه خاص تكون ضابط البيلون ضابط السي بي سي. داكوغ. دونك بلا ما ندخل في الديتاي بزاف البيلون، اللي مازال ما عرفش البيلون ما عرفش البيلون يرجع للفيديو ديال البيلون. دابا هنا حنا كنخدموا على لو كونط. عندك شوف معايا، ركز معايا، عندك في لاكتيف عندك 3 ديال كلاس، عندك كلاس 2 كلاس 3 كلاس 5 1. داكوغ. هادو فين كاين في لاكتيف، كاين في اليسار، كاينين على اليسار. كاين على اليسار بلاصتهم، كاين على اليسار سوا ديزون لو ديبي. داكوغ. كاينه في لو ديبي، ها هي ديبي، اي حاجه كاينه في اليسار راه لو ديبي. دونك هادو كاينين في اليسار، كاينين في لو ديبي. دونك حتى تيطلعوا يلوغمونط. غنشرحو شنو هي تساوي كوا تيطلعوا يلوغمونط في بلاصه ديالهم. يعني شنو تساوي كوا البلاصه ديالهم في لو ديبي. كاينين في اليسار، كاين في لو ديبي، هو تيطلعوا في لو ديبي وتينقصوا من الجهه الاخرى، تينقصوا من لو كريدي. دابا الا خدينا مثلا لو كونط كاس مثلا هو 51 بادي ب 51 41 بلاصتو كاينه في لاكتيف، يعني على اليسار في الديبي. غيطلع في الديبي، غيطلع في البلاصه ديالو وغينزل في الكريدي، غينزل في الجهه الاخرى، غينزل في الكريدي. مفهوم؟ غيطلع في البلاصه ديالو غينقص من الجهه الاخرى. هذا هو الفونكسيونمون ديال الكونط، كيفاش كيخدم. كيطلع في البلاصه ديالو. سي بور سا خاص تكون ضابط البينو، عارف كل كلاس فين كاينه. الا مشيتي قلبتي مثلا 5 1 درتيها هنا غتقلبهم، غتولي مطلعها في الكريدي ونزلها في الديبي، غتولي العكس. الوغ كو لا، خاصك تعرف الكونط ديال البلاصه ديالها باش تطلعها في البلاصه ديالها اللي هي لو ديبي وتنقصها في لو كريدي دو لوطخ كوتي. كيما شفتوا هنايا كونط لاكتيف اللي هما هاد 2 3 5 1 تيطلعوا قلنا في الديبي. علاش؟ لان بلاصتهم هما في بلاصتهم في الديبي وتينقصوا من الجهه الاخرى. دو لا ميم فاصون باسيف عندك 1 4 و 5 5 تيطلعوا في بلاصتهم. فين هي بلاصتهم؟ تيطلعوا في كريدي وتينقصوا فين؟ تينقصوا في الديبي. داكوغ. هادوما لي 5 كلاس ديال لاكتيف كيطلعوا في بلاصتهم وتينقصوا في الجهه الاخرى. الا كان شي كونط كاين في الكريدي تيطلع في الكريدي تينقص في الديبي، كان في الديبي تيطلع في الديبي تينقص في الكريدي. مفهوم؟ عندك ثاني كلاس 6 وكلاس 7. فين تيطلعوا كلاس 6 وكلاس 7؟ ها هما لي شارج بحالهم بحال لاكتيف، كاين في اليسار. داكوغ. دونك تيطلعوا في لو ديبي كينقصوا في الكريدي. عندك لي شارج بحالهم بحال لاكتيف. هاهما شوف فين تيطلعوا في لو ديبي وتينقصوا في لو كريدي. لي شارج بحالهم بحال لاكتيف، والباسيف بحالو بحال لي برودوي. شرحنا شنو هما لي شارج، شنو هما لي برودوي، شرحنا لاكتيف، شرحنا الباسيف. هادشي كامل في اي كور درت الا وتشرح هادشي، شرحتو في بيلون، شرحتو في سي بي سي، شرحتو في لا فيديو ديال بلون كونطابل، شرحتو في الجورنال. انا دابا تنشرحو في لو كونط غابيل، ما خسرنا والو، تنديرو غابيل باش اللي ما هذا نعاود نذكرو. قلنا لي برودوي كاينين ادروات بحالهم بحال الباسيف تيطلعوا في الكريدي. هاد البرودوي بحالهم بحال الباسيف، فونكسيونمون ديالو بحالو بحال الباسيف. تيطلعوا في الكريدي وكينقصوا في الديبي، تيطلعوا في الكريدي وكينقصوا في الديبي. داكوغ. مثلا عندك اكزومبل، نقول لك انا مثلا الا مثلا خرجتي فلوس من البنكه، غوتري دو لا بنك، خرجتي فلوس من البنكه. هذاك لو كونط بنك انا شنو وقع لي؟ خرجتي فلوس، الفلوس نقصوا
فلوس نقصو خرجتيهم، هذاك لو كونط بونك واش طلع ولا نزل؟ بيان سور نزل، لان خرجتي فلوس. مزيان، دابا غنديرو في الديبي. بالنسبه لهاد لوبيراسيون واش غنديرو في الديبي ولا غنديرو في الكريدي؟ واش غنديرو في الديبي ولا غنديرو في الكريدي؟ سول راسي بعدا هاد الكونط هذا فين كاين؟ 51 41 51 كونط بونك هو 51 41، ها هي البلاصه ديالو فين كاين؟ كاين في الديبي. مزيان، دونك تيطلع في الديبي، تيطلع في بلاصتو، تينقص من الجهه الاخرى. مزيان، دونك هاد لو كونط هذا بما ان خرجنا فلوس دوك نقص، اون فا لو كريديتي، اون فا كريديتي لو كونط بونك. داكوغ، خرجنا فلوس، دابا دخلنا فلوس، دونك كونط بونك طلع، كونط بونك طلع. فين غيطلع؟ غيطلع في لو ديبي. داكوغ، مثلا شرينا ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو ترونسبور. فين كاين ماتيريال دو ترونسبور؟ دابا راه وريتكم في الفيديو ديال بلون كونطابل كيفاش نديتيكتي لي كونط، كيفاش نقلب على لي كونط بلون كونطابل. دابا قلت لك ماتيريال ترونسبور، وريتك لاستيوس باش تقلب على داك لو كونط بلون كونطابل. رجع للفيديو ديال بلون كونطابل. دونك عندي ماتيريال ترونسبور، ها هو فين كاين في اكتيف ايموبيليزي، لو كونط ديالو ديال لاكتيف ايموبيليزي. جو بونس 2340 il ما تلفتوش. 2340 اكتيف ايموبيليزي ماتيريال ترونسبور، نيمبورط كيل ايموبيليزاسيون، ماتيريال ترونسبور كونستركسيون. المهم حنا ناخدو ماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور فين كاين عندي؟ كاين عندي في الديبي. انا شريت ماتيريال ترونسبور، ماشي بعتو ولا خرجتو، لا شريت ماتيريال ترونسبور. دونك راه تزاد ماتيريال ترونسبور، الى اوغمونتي لو كونط، الى اوغمونتي. فين غي اوغمونتي؟ هنا غي اوغمونتي في لو ديبي، لان تي اوغمونتي في بلاصتو. دابا الى بعتو، بعت داك ماتيريال دو ترونسبور، بعتو نقص، دونك الى ديمينوي. داكوغ، الى ديمينوي. فين غي ديمينوي؟ غي ديمينوي في الكريدي. هذا هو الفونكسيون. اول حاجه عندي لو كونط نقلب عليه فين هو، نعرف فين هو. عرفتو تبارك الله، ما عرفتوش مشي غير بلون كونطابل. وريتكم كيفاش تقلب على لي كونط بلون كونطابل. رجع الفيديو ديال بلون كونطابل، لقاه بعدا فين جا، واش جا في لاكتيف، واش جا في الباسيف، واش جا في الشارج، ولا واش جا في برودوي. غيجي واحد فيهم، غيجي في واحد فيهم، غيجيش في شي كلاس اخرى. عندك 7 لي كلاس وحده في هاد لي كلاس. وكما قلت لكم راني شرحت لكم اش من كلاس غادي، كيفاش تقلب على بلون كونطابل باش ديتيكتي لا كلاس. انا مثلا لقيتو في لا كلاس مثلا جوج، دونك اوتوماتيكمون غيطلع في البلاصه ديالو، غيطلع في الديبي، غينقص في الكريدي. داكوغ. ناخدو ان اوتر اكزومبل، achat de marchandises. achat ولا مثلا نديرو vente de produit. ناخدو مثلا produit، vente de produit. بعتي لا مارشانديز، بعتيها. vente de produit. اش وقع على هاد لو كونط vente de produit؟ هاد لو برودوي هذا شنو وقع عليه؟ بعتي نتا لا مارشانديز، واش لي فونت ديالك طلعوا ولا نقصوا؟ طلعوا ولا نقصوا؟ بيان سور لان بعت. افون ما نبيع كانوا ندير لي فونت زيرو، دابا طلعوا. دونك فونت دو برودوي طلعوا. دونك فين غيطلعوا؟ غيطلعوا فين؟ في الكريدي. دونك جو في كريديتي الكونت فونت دو برودوي، كريديتي كونت فونت دو. هادشي كامل غنشوفوه، غنتكونسونطراو على ان سول كونت وغنشوفو الفونكسيون ديالو في هاد لا فيديو هذا، في هاد التتمه ديال هاد الفيديو في ليكزارسيس كوريجي. داكوغ، نشوفو دابا ليكزارسيس كوريجي. عندنا ابليكاسيون، داكوغ، عندنا واحد لونسومبل ديال لي زوبيراسيون هنايا. عندنا افار اونكاس، لا دات ديالها افار اونكاس مونطون. داكوغ، عندنا دي دات، عندنا لي زوبيراسيون، عندنا هنايا لي مونطون. قال لك اسيدي بريزونتي لو كونت ا كولون سيباري ا كولون ماري. حنا بريزونتي كونت ا كولون سيباري كولون ماري، ونديرو حتى لو كونت شيماتيك. غنديرو حتى لو كونت شيماتيك. دونك نبداو بلو كونت ا كولون ماري، نبداو بلو كونت ا كولون ماري، ولا بالافضل نبداو بلو كونت ا كولون سيباري. نبداو بلو كونت ا كولون سيباري. قال لك بريزونتي لو كونت كاس، غندير لو كونت كاس. فوالا بروميير اوبيراسيون لو 1 جونفيي، ها هي لو 1 جونفيي. داكوغ، كاين ديجا نقول لكم علاش درتها في الديبي كريدي. داكوغ، لو 1 جونفيي افوار اون كاس. صافي كوا افوار اون كاس؟ عندي فلوس في لاكاس، عندي فلوس في لاكاس، ماشي خرجتهم، نو عندي. داكوغ، عندي واحد الكونت في لاكاس. وهنايا لو مونطون هو 7500. واش جو في ديبيتي ولا جو في كريديتي هاد الكونت هذا؟ طونك الفلوس عندك في لو كونت، واش هاد لو كونت هذا يفا ديمينوي ولا يفا ديمينوي ولا يفا اوغمونتي ولا يفا ديمينوي؟ بيان سور ما غينقصش لان ما خرجتش. داكوغ، ولكن دوك الفلوس عندي. داكوغ، عندي في لو كونت. دونك بيان ايفيدامون كيما قلنا كونت كاس فين كاين؟ كونت كاس كاين هنايا في لو ديبي. دونك غيطلع في لو ديبي وغينقص في لو كريدي. هنايا عندي واحد لافوار، عندي نورمالمون دابا هذا كيتسمى سولد انيسيال، كيتسمى سولد انيسيال. هنا ما زدتي ما نقصتي، لان عندك ما زدتي ما نقصتي عندك.
ولكن علاش درناه في الديبي؟ علاش درناه في الديبي؟ لان بلاصتو في الديبي تو سامبلومون. الا شتي عندك ان كونط ما قصتيه ما طلعتيه ما نزلتيه، دونك راه خصك تحطو في بلاصتو اللي هو لو ديبي. داكوغ، سي ان سول ديبيتور، دونك سي ان ديبي. داكوغ، سي ان ديبي حطيناه تما لان عندنا فلوسنا، هادوك فلوسنا، دونك بيان ايفيدومون غيبقاو في بلاصتهم. اوبيراسيون الثانيه لو 3 جونفي، فونت دو مارشانديز اون اسبيس. بعت لا مارشانديز وتخلصت، بعت لا مارشانديز وتخلصت. داكوغ، دونك ديجا هنا في لو 1 جونفي قلنا لو 1 جونفي، هاو درنا لا دات، درنا ليبيلي، درنا المونطون. هذا هو الكونت ا كولون سيباري. داكوغ، كونت ا كولون سيباري، هاي بروميير اوبيراسيون حنا كملناها. نمشيو دوزيام اوبيراسيون 3 جونفي، بعت لا مارشانديز. نخبي شويه كوريجي هنايا، واش يطلع ولا ما يطلعش، نزومي شويه. دونك فوالا، دونك عندي هنايا فونت دو مارشانديز اون اسبيس، بعت لا مارشانديز دخلت فلوس. الا دخلت فلوس بيان سور فين تيطلع الان كونت ديال لاكتيف، فين تيطلع في لو ديبي، تينقص في الكريدي. دونك طونك دخلت فلوس، دونك جو في ديبيتي لو كونت كيس. جو في ديبيتي لو كونت كيس لاننا بعنا باسبيس كيس. فوالا كما تشوفوا هنا 3 جونفيي، libellé nos pièces de caisse numéro 1 pour 5200. 5200. Opération suivante. Le 7 janvier, règlement en espèces de la quittance de téléphone. يعني خلصت en espèces، خرجت فلوس، خلصت téléphone. فين غيديمينيو؟ دونك خلصتي راك خرجتي، راك لو كونت il a diminué. فين غيديمينيو في de l'autre côté، يعني الكريدي. D'accord. Donc غنهز le compte caisse, je vais le créditer 400. ها هي 400. وغادي نوطي les informations ديالي، la date ou le libellé, pièce de caisse numéro 2. ها هو l'opération وها هي le montant. D'accord. نكملو 12 janvier, paiement en espèces du loyer d'un local. خلصت en espèces loyer ديال واحد اللوكال. D'accord. خلصت en espèces le loyer d'un local. Donc هنا en espèces خرجت فلوس، on va créditer le compte. هاد لو مونطون هذا، وها هو الليبيلي، وها هي لا دات. هادشي اللي غندير هنايا، ليبيلي، لا دات و المونطون. عندي هنايا اون اوتر اوبيراسيون اللي هي اش؟ شوفوا هنايا لو 15 جونفي، retrait de la banque pour alimenter la caisse. خرجت من البنكه و alimenté حطيتهم في لا كيس. دونك كونت كيس طلع، يعني دخلت فلوس، entrée de fonds دخلت فلوس. فوالا pièce de caisse numéro 4 وهنا 10000. Donc je vais débiter هنا le compte 10000. Pièce de caisse, on a 15 janvier. Dernière opération, règlement en espèces de la prime d'assurance. خلصت la prime d'assurance, فلوس نقصوا خرجتهم، donc le contrat il va diminuer. ها هو الليبيلي، ها هو المونطون، نوطيو هنايا 2800. pièce de caisse وهنايا la date. كملت les opérations ديالي. Je dois clôturer le compte. خصني clôturer le compte. باش clôturer le compte, pour clôturer le compte خصني je dois dégager واحد le solde. خصني نحسب لو سولد. ديما n'importe quel colonne, n'importe quel compte colonne marié, compte colonne séparé, la quantité دائما لو ديبي خصو يكون كيساوي الكريدي. داكوغ، لو ديبي خصو يكون كيساوي الكريدي. دابا الا حسبنا افون ما نحسبو السولد ديبيتور، هنا عندنا 22700، وهنايا الا حسبنا غنلقاو 4000 400 و 800 2800. ما كاينش ليكيليبر، ما كاينش ليكيليبر اونتر هنا الديبي اونتر الكريدي. بور équilibrer, pour clôturer le compte خصني équilibrer. pour clôturer le compte خصني équilibrer. باش نيكيليبري ندير هنايا ان سولد، هو ان سولد، ونيكيليبري ندير غندير التوتال ديال هاد لي زوبيراسيون ناقص التوتال ديال هاد لي زوبيراسيون. غندير 22700 ناقص 4000 غتعطيني 18700. داكور، غتعطيني 18700. دابا الا حسبت التوتال ديال هاد الربعه غنلقاوهم ايغاليتي. داكور، وهذا كيتسمى ان سولد. ولكن علاش ديبيتور؟ لان الديبي كبر من الكريدي. داكور، ديبي كبر من الكريدي. غنوض لكم هنا واحد القضيه، ديبي كبر من الكريدي، دونك سي ان سولد، ديبيتور، سي ان سولد ديبيتور. كريدي كبر من الديبي، دونك سي ان سولد كريديتور. هنايا علاش درنا سولد ديبيتور؟ لان الديبي كبر من الكريدي، دونك سي ان سولد ديبيتور. وكنديرو في الكريدي، واخا هو سولد ديبيتور تنديرو في الكريدي بور اكيليبري ديبي كريدي،
pour équilibrer. هو c'est un solde débiteur ولكن ما كنديروش في الديبي لان انا لوبجيكتيف ديالي هو نيكيليبري لو كونت باش نكلوتوري ما يمكنش نكلوتوري ان كونت كي ني با اكيليبري داكور دونك خصنا نكلوتوري خصو يكون اكيليبري دونك c'est un solde débiteur لان الديبي كبر من الكريدي ولكن خصني نديرو في الكريدي باش نيكيليبري لو كونت داكور هذا هو ريبريزونطاسيون لو كونت ا كولون سيباري دابا نمشيو للكونت ا كولون ماريي الا لاحظتوا ما كاينش فرق في لي مونطون في الديبي كريدي داكشي اللي كاين في الديبي ها هو 7500 2000 5200 و 10000 هو هذا اللي في الديبي وداكشي اللي كاين في الكريدي هو هذا ها هو كريدي هو هذا اللي كاين هنا ولكن كاين واحد الاختلاف في لو سولد هنايا انت حسبنا لو سولد هنايا انت حسبنا لو سولد حتى كملنا لي زوبيراسيون كاملين عاد اون كالكولي لو سولد درنا سولد ديبيتور الفرق اللي كاين في الكونت ا كولون ماريي هو لو سولد كيتحسب ابري شاك اوبيراسيون D'accord. Après chaque opération, كدير le solde ديالك. مثلا opération الاولى نرجعو opération par opération. opération الاولانيه عندي فيها 7500 شرحنا دابا ديبي كريدي شرحنا راه وليد لو ميم كو لو كونت ا كولون ماري سيباري. الا كنشوفوا دابا لا ديفيرونس قلنا لا ديفيرونس كاينه في هاد لا كولون هادي هاي لا ديفيرونس كاينه في هاد لا كولون اشنو كاين في هاد لا كولون ابري شاك اوبيراسيون كنحسب ان سولد كندير هاد لوبيراسيون هادي كنحسب هاد كنهز التوتال ديال الديبي وتنقسم له توتال كريدي دابا انا هاد السطر الاولاني الا هزيتي ديبي شكون يكبر ديبي ولا كريدي دونك ديبي دونك سي ان سولد ديبيتور شحال المونطون هو 7500 موان 0 اللي هي 7500 دونك توتال ديبي ناقص توتال كريدي سي لا ميم شوز كو هنايا هنا باش حسبنا 18700 هو خلينا حتى سالينا لي زوبيراسيون ودرنا توتال ديبي 22700 ناقص توتال كريدي هي 4000 ولينا حسبنا هذا هنا لهنا ابخي شاك اوبيراسيون كدير توتال ديبي ناقص توتال كريدي عاوتاني عندنا نوتر اوبيراسيون هنا في الديبي غنحسبوا لو سولد كيفاش غنحسب لو سولد هو توتال ديبي ناقص توتال كريدي توتال ديبي ناقص توتال كريدي غتهز 7500 زائد 5200 غتعطيك 12700 ناقص زيرو اللي هي 12700 دوز اوبيراسيون اخرى دابا عندي واحد لوبيراسيون في الكريدي داكور غنهز توتال ديبي اللي هو حتى لحد لوبيراسيون ديالي عندي 7500 زائد 5200 زائد زيرو ناقص زيرو ناقص 400 غتعطينا 12300 ولكن علاش ستا سولد ديبيتور لان باقي الديبي كبر من الكريدي كما كتشوفوا هنا داكور نهزو ثاني باش نحسبوا هاد لو سولد هذا شنو خصنا نديرو نهزو توتال ديبي حتى لحد لوبيراسيون ديالي اللي هي هادي 7500 زائد 5200 زائد زيرو ناقص 400 ناقص 800 تعطينا 11500 ولكن علاش سولد ديبيتور لان الديبي كبر من الكريدي ها هي لا غير نجيو ثاني لا ميم شوز هنايا توتال ديبي هاد ثلاثه الارقام ناقص هاد الجوج تعطينا هادي عاوتاني توتال ديبي ناقص توتال كريدي وغنجيو غنلقاو 18700 قلنا الكونت ا كولون ماريي ديبي و كريدي مجموعين و لو سولد كنحسبوه ديك الساعه ابخي شاك اوبيراسيون كونت ا كولون سيباري لا ديبي كريدي مفرقين و لو سولد حتى الاخر غنجيو نشوفو دابا لو كونت شيماتيك تاعو قولوا لي نتوما واش كيشبه الكونت ا كولون ماريي ولا الكونت ا كولون سيباري قلنا لي زوبيراسيون بحال داكور ديبي كريدي ما كاينش اختلاف راه شرحناه في كونت ا كولون سيباري هادو ديبي هذا ديبي وهنايا ما كنديرش ان ليبيري ما عنديش فين ندير ليبيري كندير غير لي دات نسيت نمثل لكم هنايا على لا دات ليبيري بور شاك اوبيراسيون هاي لا دات هي ليبيري ديالها داكور دات ليبيري سي دو سويت هنايا ما كنديرش ليبيري ما عنديش فين ندير لي ليبيري كندير غير لا دات و لو كونت اما في ديبي اما في كريدي سون اوبيراسيون وكان مونسوني هنا 51 لا كاس داكور وهنايا لو سولد حتى هو هاد الكونت هذا كيشبه الكونت ا كولون سيباري حتى لا فان و تن اكيليبري لو كونت بور لو كلوتوري واللي هو سولد ديبيتور 18700 هذا اللي كاين في هاد لو كور هذا الا كان شي تساؤل كما كنقول ديما لاباج امين جيستيون فينانس فيسبوك و بروشين سيونس و بروشين كور ان شاء الله غنديرو على غران ليفر لا بالونس و لو جورنال جمع هادشي كامل جمع لو جورنال اللي درنا في لا فيديو القديمه جمع لو كونت اللي هو الغران ليفر هو لونسومبل ديال لي كونت داكور لونسومبل ديالهم لا بالونس ونديرو لي زيتا دو سانتيز في الاخر ايطابلير لي زيتا دو سانتيز
اللي مازال متابونش يدير ابوني لاشين باش يوصلو اي كور درت، ومع السلامة.